سكتوا لما ماركاو البيت. قلت لك نسكتوا لما ماركاو البيت. سيداتي سادتي، بداية الماتش. جينا في الوقيته بعدا، حضرنا النشيد الوطني وغنينا معاه، ولكن الكاميرا ما كانتش خدامه. ياو こんにちは皆さん、俺は بيزيدي. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، فيديو ردة فعل على ماتش المغرب ضد زامبيا. زامبيا نعم سيدي بحاجة باش تربحنا واقيلا ولا تعادل معنا باش تدوز كاحسن ثالثه. المغرب تاهل يا الاول يا الثاني يا الثالث. الكوت ديفوار المشجعين تاعها بغاو يشجعونا حيت لا ربحنا غادي تاهلوا. والمنتخب المغربي لعب بلا وليد الركراكي. ساعتين قبل من الماتش خرجت الكاف باللي غادي توقفوا اربعة الماتشات، جوج موقوفين لا ما عرفت كي قالوا ليها، وجوج ما غاديش يلعبوا، لاعبين بلا مدرب. راه هو الشيء هو المساعد نتاعو هو اللي واقف. وعلى حساب ما قريت وعلى حساب ما قالوا، قال لك الجامعة غادي غدا تطعن فسميتو في هذاك القرار، حيت الكاميرات الفيديو ما بينوا باللي سميتو ما قال والو، الركراكي ما قال والو. وعاد صاحبنا اللي طرا ليه المشكل كانوا عنده مشاكل فاش كان تيلعب مع بورتو، كانوا وقفوه ثلاثة المرات مع بورتو، عاد باعوه لفرنسا، وكان طرا ليه مشاكل مع صحابو، يعني داك مبامبا ولا سميتو انسان فيه مشاكل. ما عليناش، حنا داخلين هذا الماتش هذا باش نربحو، حيد عليك هذيك الهضرة. وكما قلنا البارح لاعبين تا هما بال tenue الثاني، زعما واع صحابكم انتم اللي عندكم جوج تونيات، حتى حنا عندنا جوج تونيات، عندنا كاع ثلاثة، ما عندناش ثلاثة واقيلا عندنا جوج. لاعبين بال tenue الابيض والكعبي بلاصة النصيري، ما لعبش سايس، ما لعبش املاح، ولعب عطية الله بلاصتو. طبيعة الحال في الحراسة كاين بونو قدامه نايف اكريز، كاين حكيمي، كاين مرابط وناحي وحكيم زياش وبوفال باينة. ودابا لاعبين مع 10 الليل، يعني ها القضية مبرده عندهم، هي ماشي مبرده ولكن ماشي بحال كنا تلعبوا بجوج، يعني دابا ما يجي يقول لك لا الشمس وسخفنا يبينوا لينا. وكيشتنا هاد الكاس هادي ما عرفت حتى شي واحد، لا بطل افريقيا 7 المرات، لا منتخب الجزائر اللي دائما هادي، لا عندك في ال terrain. دخلنا مع سيدي بين لينا وغادي تدي الكاس. تنتمناو نكونوا من دوك الناس اللي بينا نبينوا اش فرج لينا ونديو الكاس. يا ربي يا مولانا، راه عندي مشكل مع هاد الجواد بات باقي شي يديروا علينا، خاصني نعرف السميات نتاع هادوك باش لا كنا تنعلقوا عرفوا بعدا هي السمية نتاع اللعبة نتاع هنا. يونس عبد الحميد ولا ما عرفتش ولا دخل بلاصة سايس. اما الصباري راه عرفتو اللي لعب الوسط بلاصة ملاح. oui حكيمي هو ال capitaine، ماشي حكيمي زياش، حكيم زياش. معليش اخا بوفال نوض بغيتو تسختوني بيض. يلاه سي لا وصلتو ال finale بغينا نشريو tenue يا صاحبي. هي اخا الصباري زوينة لعبناها زوينة. سير voilà ايه تبعو شقو سير بغيت تجيب اخا حميد با عبد الحميد الصبيري راه ما عيطليش، لا داك يونس عبد الحميد المدافع لعب بلاصة سايس. voilà الكعبي سير اخا الكعبي يجري. معليش سير اخا اناحي. ماشي التسديده. نوض حكيمي نوض وتقاد قدام شمكان. هاد يونس عبد الحميد عنده 36 عام قدي وتيلبس 13. ايوا شتي كون مشينا للمنتخب كنا بغينا نكون بلاصة يونس عبد الحميد. اوه معليش واخا طوعتيها. ساليت الخياط. ايه لا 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 صافي ديالتنا، غير بشوية عليك اكرد هاكاك صافي. لا بيعطيك صفرا صاحبي. عرفتي حنا دايرين واحد الغلط، شفت واحد الفيديو نتاعو تلاقى مع شي مصريين وبقى تيضحكوا معاه، هو يقول ليه، قال ليه فين هي النجمة؟ حيت مصر دايرين لا عندك كاس تجي نجمه، مصر دايرين 7 نجمات، كاميرون 5 وداكشي، وحنا ما دايرينش النجمة فوق هذيك ما معترفينش بها. لا قال ليه فين هي النجمة كاع ما دايرها، ويجي فيها هكا والو. voilà خويا ياسين voilà. يلا دغيا ضرب ليه عزوا. اما شافوا اي لا اما شافوا اي بيقول ليه فانتي بيضو هكاك. احنا جايين نتمتعوا اليوم. يلا شري. لا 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 خا أناحي لا حكيمي داز تيجري. هذاك الشيء علاش قلت غوت قلت له وحكيمي داز، بغيت تلقى الحكيمي و l'angle عند حكيمي باين وواضح. دابا منين دار ديك اللقطة الله يماركي البيت باش يكون عندهم شي لغة مشتركة، تيهضروا بالدارجة مهرسه بجوج. يا حشومه عليك direct voilà البيت. البيت، جول زياش، يا سلام. Capitaine. ولا هداف حيت بغيت الو، ولكن خاصنا جوج واقيلا لا بغيت الو لاباس. ما فيها لا hors-jeu لا والو. اش بعد عزوه، اوي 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 اوي، شي دابا ال bloc اللي بلوكاها هذا. دابا زامبيا ما مأهلاش، بغات دوز الكوت ديفوار، عندها جوج نقاط والكوت ديفوار عندها ثلاثة، يعني ما محتاجينش حنا جوج، غير واحد مدوز. وسيروا ماركيو الثاني، لا ديروا بحال ديك المرة. وانت بيض بيض، كلشي بيض، تي واحد صافي بالك فيها direct هي ولا زوينة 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 الكعبي زوينه. لا ولا ولا لا لا، خا حكيمي ما تجينا فيها مارادونا. لا خلا صافي هكاك عزوه. يلا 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 يلا، دغيا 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 دغيا، طلع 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 تماركي. شو كي تيتمشى، اطلع هو دغيا. يلا ها هو خرج، يا طلبتي الكره. شتي ضرب صاحبو، ما كاين لا شك لا والو، دفعو بكتفو. راه زياش تيشوت باليسرية وجاتو في اليمنية. هي معليش سير بلوكيها تم، ضغط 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 هكاك وبعتي عليكم. نوض، لا ما بغيناش بيلانتي، نوض. راه تقايسوا الركبات ما بيناتهم، خشى هذاك ركبتو ولكن شي هو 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 مقدنا. لا حشومه عليك اخو بوفال، شوف الكرة مبوطية بالضربة راه بغات تهز. تيشرح لي هذاك، قال لي راه واقيلا فاش داز شتي تهزات، راه قال لهم داك مصطفى محمد ديروا بحالنا ويلا. ايه هو كان طايح شتي هو زلاق وحط هذاك، وشوفي بعدا لعب ركبتو. يلا سيدي بين ما يمشيو يتعالجوا هاد الناس هادو، ميعادنا الميطه الثانية ان شاء الله. سيداتي سادتي، عودنا الشوط الثاني. خروج زياش بعد الاصابة ولا المهم باش يرتاح كاع، ودخول امين عدلي. راه شخ علاش تضيع اخا بوفال هاد الكواري هادو هكا، ولكن راه ليلة. يلا يلا هو هذا ديالنا ديالنا ديالنا. واه ها هو حكيمي هو ال capitaine دابا. ولا هيا طاح واحد التيحه خايبة اكرد. هادشي ما تيخلعناش هادشي الحمد لله. غير هو عقل اخا مرابط، اش درتي؟ هو اللي ضيع الكره. هذاك تيلعبوا به غير الماتش، وهذاك اللي لابسين دابا نتاع l'entraînement، تاع l'entraînement هو اللي تيبقاو لابسين في الايامات العادية. ولا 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 معليش، ولا ولا خاطره والو اخا بدا كاع ما تزعزعت من بلاصتي والله. لا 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 ولا. ايه علاش ما تضربها العالية الفوق؟ راه نعسنا اصاحبي. يلا اخويا يلا. لا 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 لا. خرج خرج حتى ديك capitaine البونو خرج. وا اش درتي؟ اش هاد اللعبة درت؟ انت capitaine امتى؟ الله لا غير bande حمراء صحوني عطاه capitaine. هاد زامبيا في 2012 دا معاهم رونار هاد الكاس هادي اول مرة في حياته، وما بقاش. صافي مشى من عندهم ومشى للكوت ديفوار ويربحها مع الكوت ديفوار في 2015. هذاك الشيء علاش جبناه حنا من وراها. لا، امتى كان سميتو؟ 2018، 15، 17. مجموعات. لا، 17 فاش قصتنا مصر، فاش شديناه حنا زعما قالنا على الله حتى حنا نديوه معاه. كون كانت عنده هاد الفرقة كون دا هذاك عبد الحميد داك يونس قال لك اكبر لاعب في المغرب في التاريخ لعب في كاس افريقيا، عنده 36 وشي حاجه. تاريخ افريقيا. في تاريخ افريقيا، في التاريخ المغربي، تاريخ اللعابه المغاربة في افريقيا. اما في تاريخ افريقيا لعب الكون تاع مصر حضر لعبوا عنده شي 43 ولا ما 44 عام. يلا direct، عندك راك hors-jeu تقاد هكا زوينه. ليه لا ولا يلا سي يلا سي اشي هو تتي. الله الا حشومه وحق الله الا حشومه، راه المهاجم بوحدو ضرب ليه عزو. الله يلا هكاك ضغطوا عليهم باش ما يسحبهم واش بغاو يلعبوا عندنا الكره. سير سير سير، معليش يلا كانت خارجه خابونو هكاك هكاك hors-jeu ديالنا صافي بشوية ربحنا. سالات الوقيته، سالا سالا سالا، 3 دقائق و55 ثانيه. يلا سيدي، انتهاء المقابله، فوز 1-0، سبعة النقاط. نتمناو كاينين فراقي تيجيبوا سبعة النقاط ويجيبوا الكاس. يلا سيدي، تنتمنى الفيديو يعجبكم. الى عجبكم دير j'aime، ما عجبكش ما سيدي هبط abonner وفعل الجرس حيت كاينين فيديوهات كثر غادي يجيو من بعد. شكرا اللي تفرجتي وصلتي حتى لهنا. يلا سيدي، كان معكم الرائع دائما وابدا محمد حمزة بيزو من قناة نفخ. يلا تلاح.